السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم وئام طنبورة، أخصائية في علاج وتقويم القدم، بيديكور بودولوج. جيت اليوم باش نحكي لكم على معناتها الكا من لي كا اللي موجودين برشا في معناتها في المجتمع متاعنا، اللي هي العين حوتة والشامبينيون متاع الظوافر، الأظافر الخشنة. خليكم معانا في الريبورتاج هذا القصير باش نشوفوا كيفاش انطريت العين حوتة والشامبينيون، وباش تعرفوا اكثر تفاصيل في برنامج صحة وعافية. وحاضر معانا مسيو منصور، هو متقلق برشا من الحاجات هذوما. هاوك علاش اني خديتو خاطر العباد الكل هكايا عندهم منها معناتها فريكونت ياسر الحكايه هذه العين حوتة والشامبينيون وكل شيء. يا اخي قلت هذه لازم ناخذوها اون شارج باش العباد الكل هكايا تعرف اللي فما بودولوج يتريتي والحاجات هذيا. وتوا تبعوني كيفاش باش نعملوا وكيفاش باش معناتها نعملوا لو سوان ونتلهاو بيه وكل هكايا. ومرحبا بيكم. شحوالك مسيو منصور؟ سافا لاباس؟ والله ابرخ شوي لاباس. ساقك الاخرى اللي نحيت لك العين حوتة سافا لاباس؟ سافا كنت نسبح. باهي تو باش نحيو على العين حوتة نتاع الساق الاخرى. باهي اوكي. صحة سافا لاباس؟ سافا لاباس. كل شيء من يقل؟ كل شيء من اوكي تفضل معنا. تو احنا في السال دو سوان، باش نبداو نعملوا التريتمون نتاع العين حوتة، السوان نتاع العين حوتة. دونك لازمنا اول حاجه دي غون، ونمدوا لي ماتريال نتاعنا الكل ستيريل. اهم حاجه هي في الكابيني هي ستيريليزاسيون، على خاطر فما برشا يخدموا من غير ستيريليزاسيون، نخافوا من الكونتاميناسيون، من العدوى نتاع امراض اخرين. واحد يجي يعدي على حاجه الله لا يقدر ياخذ اي مرض اخر زاد هكاك مع الحاجه خايبه. دونك بس هذوما لي مانش دو بيستوري اللي باش نخدموا بيهم، وهذه الفريز، وهذا المطهر باش نعملوا به نعقموا به البلاصه. نبدو لي كومبريس باهي كيما تشوفوا هوني. باش نوريكم بالضبط هاوية العين حوتة كيفاش طالعه، وكدوبا ما تمسوا توجعوا. دونك هذا الكل هكايا باش نحيوه ونحاولوا نحيو القلب نتاعها، خاطر اون فوا تنحى القلب نتاعها ما عادش توجع. توا باش نطهروها باش نجمو نخدموها. هذه العين حوتة كيما تراو جات بريسك في الطالون، في البور اكسترن انترن نتاع الطالون. هاوك علاش احنا لازمنا معناتها نكونوا كونسيون ياسر في نوعيه الصبابط نتاعنا. ما لازمناش معناتها نلبسوا كالصبابط ياسر الضيقه، ولا ياسر معناتها تلقاها السمال نتاعو ياسر معناتها يابسه. كل ما نحاولوا ناخذوا معناتها دي سمال نتاع الصباط تبدا طريه، معناتها تعاون ياسر في باش العين حوتة ما تطلعش. توا نحينا الجلده الفوقانيه الكل هكايا، توا باش ندخلوا في البروفوندور باش نحيو النيكليوس اللي هو العين الدخلانيه اللي هي اللي توجع، اللي مع الكونتاكت مع البوفي. كي نحيوها العين حوتة اون جينيرال راهي ما توجعش، حتى لو كان وجعت حاجه خفيفه معناتها يحملها الباسيون. معناتها ما تراونيش معناتها نحي في الجلده ميته تقولوا معناتها حاجه توجع عليه، بالعكس الباسيون ديك يهبط من الكرسي يحس معناتها يحس روحه متفرهد، معناتها قش عليه معناتها يكذب. ديجا نحيت له في الساق الاخرى سافا سافا مريقله. اي باهي. النساء الاكثريه تجيهم
يلبسوا لي تالون. دونك لابوي الكل تبدا في لافون بيي قدام نتاع الساق، سي كيفي البو تعمل كل رياكسيون دو ديفونس. انت كي تعفس ياسر في البارتي معينه البو تعمل رياكسيون دو ديفونس معناتها باش تدافع على روحها، تولي تطلع الابيسيسمون هذا معناتها الخشونه هذيا. فما اللي تطلع في عين في عين حوته، فما تطلع في جلده ميته وكها معناتها جلده ميته تحسها جلده ميته اما ما توجعش. فهمت؟ توا نحينا لو ماكسيموم بالجلده الميته. توا باش نتعداو للفريز باش نحيو اللي بقى معناتها اللي بقى من الجلده الميته. كيما تشوفوا توا فما برشا حاجه قاعدين يتنحاو البو مورت لداخل هيدوكم الكوليكي اللي منجموش نخلطوا لها لا باللام دو غوش. ولا باغي هذه راهي ما توجعش. تو سافا مسيو منصور لاباس. هذه نجمو نخدمو فيها في البروفوندور بالباهي معناتها نجمو نغرقو بيها وما غير لا تعمل لا دم لا حتى شيء معناتها لاباس. توا مسيو منصور باش نشوفوها. برشا ناس خاطر يقولوا اللي العين حوته فما بوسيبيتي انها ترجع. دونك احنا شنو باش نعملو؟ باش نجربوها قداش باش تقعد. فهمت؟ فما اللي تقعد له 6 شهور، فما اللي تقعد له عام، فما اللي تقعد له عامين، فما اللي تنحالو كومبليتمون. فهمت؟ دونك احنا باش نشوفوها قداش باش تقعد. ان شاء الله تتنحالك باذن الله. اني عملت لها بالكل اللي كان نسبه 80% تنحات. ال 20% هذيك معناتها ما تخافش كان الله لا يقدر رجعت لك، على خاطر عندنا حل اخر اللي هو سميل اورثوبيديك، فرشه طبيه نخدموها دو تيل فاسون في البارتي نتاع العين حوته. تولي ما عادش تعفس عليها في البارتي نتاع العين حوته، ما عادش تعفس عليها. ونحطوا دي بارون هذيا سي معناتها كل معناتها اليمون انتي شوك بور ابسوربي لي شوك، معناتها لي شوك الضربات اللي يجيو في البارتي هذيك الكوليكي تشربها بالماتيير هذي. دونك ما تخافش معناتها ان شاء الله باذن الله تتنحالك. اما حتى لو كان معناتها رجعت لك راهو عنا حل اخر، ما تخافش معناتها لاباس. وبالسمال باذن الله معناتها ما عادش تعاود ترجع بالكل. فهمت؟ خاطر هي تطلع كان باللابوي تعفس ياسر في البارتي هذيا هاوك علاش هي تطلع. فهمت؟ كيما تشوفوا توا هاوكا توا تنحات العين حوته والداخل هايكا بروفوند ما غير لا دم لا وجيع على حتى شيء. دونك ما تخافوش اللي عنده عين حوته مرحبا بيه باذن الله لاباس. ومسيو منصور سافا ما وجعتكش؟ لاباس الحمد لله. توا باش نمشيو للشامبينيون اللي في الضوافر. الشامبينيون اللي في الضوافر الموجودين في الضوافر يبداو اسبي جوناتر معناتها بالمصفرين خشين. هذوما جاوني اخشن من هكا الحقيقه. هذوما يتسميو متوسطين سافا. دونك هذوما الكوليكي باش ننظفوهم وكوليكي وباذن الله لاباس. توا هذيا نستحقوا الكوب دونغل والفريز نتاع لي زونغل. الشامبينيون هذايا يجي مثلا واحد عنده الشامبينيون ولبسلو شلاكتو يعمل كونتاميناسيون مثلا في الحمام في سال دو سبور اي حاجه معناتها عدوى ولا كوبونغل نتاع حد عنده الشامبينيون يعمل معناتها ومن بعد يقص واحد اخر بيه. فما بوسيبيتي انه باش يتعدى. هاوك علاش احنا معناتها نركزوا على التعقيم. وكل ديما نبدا نقول لهم نوصيهم الجماعات اللي عندهم الشامبينيون نقول لهم الكوبونغل نتاعك لازم يكون خاص بيك انت، نتاع الشامبينيون وحده ونتاع مش الشامبينيون وحده. حتى البشكير زادا كيف يغسل يمسح بيه ساقيه لازم يكون بشكير خاص بيه. توا بريسك كملنا جوست باش نحيو البو مورت اللي لاصقه وكان فما حاجه لصقت ما بين الصفر واللحم باش نحيوها وكها. وتوا يستعمل تريتمون. احنا نحينا معناتها بنسبه كبيره من الشامبينيون
الباقي الدواء يكمل اللي عنده شامبينيون معناتها من المستحسن كي يبدا يستعمل الدواء دو بريفيرونس يجي للبودولوج نعملوا له لي فريزاج نقصوا من ليبيسيسمون معناتها من الخشب باش كي يشرب الدواء يقعد يشرب معناتها في 9 شهور باش يبرا يولي في 6 شهور ولا حتى اقل. هاوك علاش احنا كل ديما معناتها نتعاملوا مع جماعه الديرماتو الطب نتاع الجلديه. علاش؟ على خاطر هو هاكا يعطيه الدواء ويبعثوا لنا باش احنا نعملوا لي فريزاج باش نحيو كميه كبيره من الشامبينيون والريست اللي بقى يكملوا التريتمون. ومعناتها مسيو منصور معناتها تو باش نعطيك رونديفو باش نعاودوا نعملوها معناتها نعملوا الفريزاج دي زونغل وكل الحكايه بعد كيكا اون جينيرال شهر ونص شهري. هذوما نحيتهم لو عندي 3 ايام التالي. دونك هاكا عملت سيكاتريزاسيون كان كيف هذه غارقه كيف هذه كيف بريسك. دونك تو هاكا تلحمت معناتها حتى كي كان ريتوها غارقه ولا اي حاجه عادي فهمت بعد تلحم. الفايده ما فماش لا دم لا معناتها ما فماش دم اللي باش نخافوا منه لا سينيومون حتى شيء معناتها. دونك لاباس مسيو منصور جوست شويه وقت. أنا خدمتي ديما واقف. تكونت هذه اللي نحوتها قالوا من الوقوف مشيت عدت عليها في السبيطار. كي عدت عليها في السبيطار قال لي راهي جات في بلاصه حساسه وما نجمش نعملوا لك الخد جات في بلاصه حساسه ما نجموش نشقوا لك عليها. هكا التجأت فما طبيب اختصاصي هو عديت عنده من بعد هو قال لي برا امشي اعطاني ورقه واعطاني قال لي برا جواب وبرا امشي المدام وئام. مشيت المدام وئام شافت لي ساقي كذا واحد وكل شيء. جيت نشوف حكى لي عليه السبيطار لقيت فرق بعيد معناها ما فماش لا شقال لا فما حد شيء معناها ما فماش حاجه الا تخوفي اللي هي العين حوتة. نحاتها لي وقالت لي تو تضم وضمت وليت نمشي على سقايا لاباس وكل شيء نحات الوجاع الكل تنحات لي تو.